بسم الله الرحمن الرحيم. نتابع دروس النجاح في الرياضيات المستوى الخامس ابتدائي الصفحة 150، والآن مع التمرين الأول. الجدول الجانبه يمثل عدد تلاميذ المدرسة حسب المستويات ذكور وإناث. المستوى إناث ذكور المجموع كالأول الثاني الثالث الرابع الخامس. مزيان. أحدد عدد تلاميذ الذكور في المستوى الأول. لاحظوا غادي نمشيو للأول، فيه إناث فيه ذكور والمجموع ديالهم ذكور 14. هاي. أحدد عدد تلاميذ الإناث في المستوى الخامس. الخامس إناث، خامس إناث هي شحال؟ 16. أحسب عدد تلاميذ الذكور في المدرسة. الذكور يعني نديرو الجمع تاع هاد الذكور هما المدرسة كلها فيها من الأول الثاني الثالث الرابع الخامس، يعني غادي نديرو المجموع، يعني 14 زائد هادو غير الذكور، تنمشيو لخانة الذكور، زائد 16 زائد 15 زائد 16 زائد 17. نشوفو هاد العملية راكم تعرفوها طريقة الجمع، نشوفو شحال بتعطي باش نستغلو الوقت نفهمو هاد الدرس عوض نضيعوه فاش في عملية الجمع. الخارج هو 78. أحسب عدد التلاميذ في المدرسة. عدد التلاميذ يعني إناث وذكور. هنا قالنا الذكور، غادي نديرو عدد التلاميذ هما هادو إناث ذكور. في الأول 30 زائد 33، نشوفو 30 زائد 33 اللي في الثاني، زائد 32 في الثالث، زائد 32 في الرابع، زائد 33 في الخامس. إلا درتو عملية الجمع تلقاو هي 160 تلميذ. 30 30 30 30 5 الخطرت هي 150، نزيد عليها 3 هي 53، نزيد عليها 2 155، نزيد عليها 2 157، نزيد عليها 3 هي 160 تلميذ. نمرو للتمرين الثاني. قياسات أوزان لاعبي الركبي في أحد الأندية ممثلة في رسم مبياني جانب المدرج. كم عدد اللاعبين الذين يزنون بين 80 كيلوغرام و 90 كيلوغرام؟ لاحظوا هنا 80 و 90 كاينه من 0 حتى 70 هو بالأحمر، يعني بين 70 و 80 فيها 6 الناس، بين 80 و 90 فيها 8 الناس، بين 100 و 110 فيها 2، اللي قل من 70 كذلك فيها 2، وبين 110 حتى 120 فيها النص نتاع 2 اللي هي شخص واحد. هنا قالوا كم عدد اللاعبين الذين يزنون بين 80 كيلوغرام و 90. فين هي 80 و 90 شحال من لاعب؟ هو 8. هاي بين 98 هو الخضر 8. باء، هل يمكن للاعب هذا النادي أن يزن أكثر من 120 كيلوغرام؟ لا، فوق 120 حدنا هنا ما كاين. بين 110 و 120 لقينا واحد تقريبا النص، هنا 2 من هنا لهنا 2 واحد. ولكن هل يمكن للاعبي هذا النادي أن يزن ما فيهش أكثر من 120؟ لا. المدرب يربط افتتاح نصف الشوط بأقل من 90 كيلوغرام. هاي أقل من 90 كيلوغرام. ما هو عدد اللاعبين؟ أقل من 90، يعني اللي قل من 90 شحال عندي 2 فهادو نتاع 70. هاهي عندي 2، نزيد عليهم بين 70 و 80 عندي 6 الناس، 6 اللاعبين، وبين 80 و 90 عندي فيها 8. يعني شحال المجموع ديالهم؟ 6 و 2 8 8 و 8 16. هذا هو عدد اللاعبين، يعني 16 لاعب. ندوزو التمرين الثالث sur un graphique de 12 carreaux sur 12، يعني واحد المبيان 12 كاري 12 مربع على 12. Je représente la mesure de la hauteur de la pluie tombée à Rabat dans l'année. عندي هنا فاش في الرباط بالرباط دارو لا hauteur de pluie، اوكي، طومبي يعني قاسو الشتاء بعض الأشهر أو لا في جميع شهور السنة. جانفي فيفري مارس أفريل ماي جوان جويي أوت سبتمبر أكتوبر نوفمبر ديسمبر. 12 كل شهر. شافوا شحال طاح. جانفي تم قياس 80، فيفري 75،
مارس 72 إلى غير ذلك. حنا غادي نحاولو نقادوها وفق واحد لو غرافيك من 12 سور 12 لاش الكاري يعني مربع. ها لو غرافيك عندي جونفيي فيفريي مارس افريل اتسيتيرا، وعندي 10 20 30 قياسات نتاع الامطار. هنا جونفي فيه 80، ها هو نمشيو جونفي نبقاو غاديين 10 20 30 40 حتى ل 80. نمشيو الاخرين فيفريي 75، فيفريي 75 نتم غادي 10 20 30 40 50 60 70 80، النص ديالها 75. غادي نحاول نكمل لو غرافيك بلا ما نبلاطو نضيع الوقت ونشوف على اشنو هي النتيجه اللي غادي نحصل عليها. لاحظوا هنايا ها هما النقط يعني نتاع كل شهر، مثلا جونفي فيها 80، فيفري فيها 75، مارس فيها 72 الى غير ذلك. ها هما النقاط اللي حصلت عليهم خلال السنه. اوكي نشوفوا السؤال. Je représente la mesure de la hauteur de la pluie tombée à Rabat dans هادو غير لي ميزور نقدروا نربطوهم غادي يبان لنا التمثيل الميبياني. ها هو ربطوا هاد النقاط باش نعودو نقراو. دايما الا ربطتهم تيسهل عليك قراءة المعطيات التمثيلات الميبيانية، امتى طلعت امتى هبطات، اشنا هو الشهر اللي طاح فيه بزاف، فهمنا، امتى تطيح الشتا بزاف تنولي تنعرفو امتى. المهم هاد التمثيلات الميبيانية كلهما مهمة وتسهل علينا قراءة المعطيات. لاحظتوهم؟ هذا هو التمثيل الميبياني. اش فيه لي موا يعني الشهور، جونفي فيفري ها هو كل مربع درت فيه شهر، وهنايا لي هوتور او بيان لا هوتور كل شهر شحال لا هوتور ليكيفالونس ديالها. جونفي مقابل 80، فيفري تنهزو داكشي اللي في الجدول. داكشي اللي في الجدول اشنا هو جونفي فيفري مارس افريل ماي جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر. ننتقل إلى النشاط الموالي. السؤال أو التمرين الرابع. La Coupe du monde de football a lieu tous les 4 ans depuis 1930. Les champions en été 1930 Uruguay, 1934 Italie, 1938 Italie, 1950 Uruguay, 1950 etc. Chaque 4 ans, la Coupe du monde a lieu. Donc la première question, quelles sont les années où cette compétition n'a pas eu lieu et pourquoi? لاحظوا هنا في كل 4 سنين تتكون هاد البطولة. 30 زيدوا عليها 4 هي 34 34 38 38 42 خاصة 42 42 46 46 50. ها سنتين خاصني هنايا 42 و 50. كاينه هنا 42 وكاينه 46 يعني 1942 1946 مزيان. 50 54 58 62 66 70 74 78 82 86 90. المهم كاع هادو مزيان يعني خاصني 42 46. علاش؟ ها الجواب. Les années où cette compétition n'a pas eu lieu sont 1942 et 1946 à cause de la guerre mondiale. كانت هنا الحرب العالمية الثانية وبالتالي ميمكنش تكون هاد البطولة. B. Qui a gagné cette compétition en 2006 في 2006 شكون اللي ربح؟ L'équipe de l'Italie qui a gagné la compétition de 2006. 2006 ربحتها إيطاليا. L'équipe de l'Italie. C. De quel continent les vainqueurs sont-ils issus le plus souvent؟ اللي تيربحوا من أي قارة؟ أني نشوفوا أوروغواي، برازيل، 1 2 3 4 5 الخطرات البرازيل. في كاينه البرازيل؟ أمريكا اللاتينية. هيا لو كونتينون دو لاميريك لاتان. نلتقي في
فيديو مقبل بحول الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة ووضع التعليقات، ولا تنسوا كذلك الإعجاب للتحفيز على بذل المجهود من جديد، ولا تنسوا وضع التعليقات كذلك لتحسين المحتوى. نشكر الجميع على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.